أحمد الرحمن ذو الفضل العلي ربنا المعدود ذو العرش العلي، وصلاة الله مع تسليمه للذي جاء بالشرع المكمل، وسلام الله مني عليكم وتحايا والدين العلي. الصحابة الفضيلة، لجنة التحكيم، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم من بلاد أسست فانهدمت، وكم من شموس طلعت فغربت، وكم من مذاهب ظهرت فاختفت، ففي حقائق الكون حقيقة التي تتعثر بدماء الشهداء، وبناء الذي بني على أساس التوحيد مصابيحه تتجلى بنور دين الحق، فله إلى الآن وجود مستحكم غاية الاستحكام. فإن هذه الرئاسة التي كانت على كلمة التوحيد هي أكبر رئاسة إسلامية التي سميت برئاسة المدينة. أيها المستمعون الكرام، في هذا المجلس الفخم اليوم أمام أولي الألباب والمعرفة، الموضوع الذي كجل المناقشة عليه هو ليس حكمة لقمان وقصة رستم، بل الموضوع الذي نتحدث حوله اليوم ثم ننزله في سلسلة من اللؤلؤ وإكليل من الكلمات هو جهود سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لاستحكام الدولة المدينة المنورة. الإنسان يلد ويموت، والبلاد تنام فتنهدم، والأمارات تجيء فتذهب، لكن بعض الرجال لا تختم آثارهم كأنهم يسعدون إلى معارك الحق بالتحقيق. يا أصحاب الفضيلة، من كان يريد أن ينظر إلى بعد المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى رجل متيكر وصاحب العظمة وجبل الفتانة، فعليه أن ينظر إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. يمكن تقدير دوره بعد رحلة النبي صلى الله عليه وسلم في مواجهة الفتن والبلايا وإقلاعها بين 9 أشهر في حالة استحكام الدولة المدينة المنورة وتنويرها وتدبيرها، حتى الصحابة الذين امتلكوا قوة عظيمة بسبب شجاعتهم كانوا يجلسون أمامه ضابطة لعقولهم. تحمل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه سفينة دولة المدينة المنورة التي كانت على مسك القلب بإلقاء ختام راع دون توقف. أيها السامعون الحاضرون، هذا القول أظهر من الشمس بأن بعد وفاة نبينا صلى الله عليه وسلم من قام لاستحكام دولة المدينة المنورة لم يكن إلا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. فمن جهة أقام الخلافة على ترك القرآن والسنة، ومن جهة أخرى أعطى لعامة الناس حق الاحتساب، فتارة قام بسيف المؤند لقتال الكذابين، وتارة قاتل بمنكر السكات. فخامة الرئيس، كم من بلاد أسست فانهدمت، وكم من شموس طلعت فغربت، وكم من مذاهب ظهرت فخمة. فخامة الرئيس، هذا القول أظهر من الشمس بأن بعد وفاة نبينا صلى الله عليه وسلم من قام لاستحكام دولة المدينة المنورة لم يكن إلا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى. تنسيق الدين المحمدي والرد الكامل على مؤامرات اليهود والنصارى والمنافقين والذين ارتدوا. إذا لم يكن هذا جهودا لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لاستحكام الدولة المدينة المنورة فلمن هذا؟ نعم فخامة الرئيس، هذا جهود لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه باستحكام الدولة المدينة المنورة الذي يصبح عملا عسكريا في سياسة الحديبية وظهر في عسكر أسامة بن زيد. فنحن إن نريد أن نجعل دولتنا باكستان رئاسة الإسلام